اشرف حكيمي تعرض لاكبر عنصرية، لا في داخل الملعب لا خارج الملعب. بداية مباراة PSG وتوتنهام، جماهير PSG كاملة كتهتف وكتقول ديمبيلي ballon d'or باش تستفز اشرف حكيمي، رغم انهم خاصهم يشجعوا اشرف حكيمي باش يعطي في المباراه. ولكن رغم ذلك اشرف حكيمي دار الجهد ديالو و PSG قدرت تفوز بالسوبر. ولكن في نهاية المباراه، ملي بداو كيحتفلوا، جماهير PSG بدات كتقول ديمبيلي ballon d'or وكتستفز اشرف حكيمي. اشرف حكيمي في هذه اللحظة حس بواحد الحقره صراحه. مباراة كاملة هو كيتقاتلوا، في الاخر تقول لك ديمبيلي ballon d'or. اسوأ جماهير في العالم هما جماهير فرنسا، فيهم الحقد والانانيه والكبرانيه. دابا اشرف حكيمي دايرين به كاملين، لا جمهور PSG، لا الصحافة ديال فرنسا، لا رئيس الخليفي، وحتى العرب ديالنا. ولكن حنايا غادي نوقفوا مع اشرف حكيمي. اشرف حكيمي ballon d'or. كاملين بينا بالبيوت على هاشتاغات اشرف حكيمي ballon d'or.